هاي هي أغلى مي في العالم، سعر الإنية منها 4 مليون يورو. في هذا الفيديو راح أجربها وراح أجاوب على سؤال كثير منكم بيطرحوا: يا أخي ليش في مية شرب غالية ومية شرب رخيصة؟ شو الفرق بينهم يعني؟ أول شيء رح نعمله رح نختبر المي الغالية والرخيصة، ورح نشوف هل الناس بيقدروا يفرقوا الطعم بينهم. ثاني إشي رح أحكي لكم السر ليش أصلاً في مي غالية ومي رخيصة. وآخر إشي رح نعمل الإشي اللي كلكم تستنوه ونجرب أغلى مي في العالم. وعشان ما أطول عليكم يلا نبدأ باختبار شرب المي. اخترت 5 أنواع مي فيها فرق كبير بالسعر، يعني هاي اللتر ب$6، هاي ب4، 2 0.7، 0.35. كل واحدة سعرها مختلف عن الثاني تماما، ولكل واحدة أعطيناها لون تب، ورح نخلي أشخاص مختلفين يجربوا أنواع المي هاي ويرتبوها من أرخص لأغلى بنظرهم. هل حيقدروا يلاقوا الفرق ولا لا؟ ويلا نبدأ الاختبار. وهيك صبينا المي بالكاسات المختلفة. هي شفة واحدة. كنا اقتصاديين في المي، هي في شفة واحدة فعليا. وأجا الوقت إني أنادي أصحابي عشان يشربوا مي. هلا والله لينا. اهلا وسهلا. كيفك يا صبا؟ منيحة، احنا بلشنا. عمر أنت نايم لسه مش صاحي. معنا. لسه صاحي. مشهداني الحبيب. يا هلا والله. مستك جاهز؟ جاهز. هلا والله يا جوي. هلا والله. صحيح نسيت أحكي لكم شغلة، رح أخلي اختبار جوي للآخر لأنه عملنا فيها إشي شوي مختلف، خدعتوني. وبصراحة كان كثير بضحك، فيلا نبدأ. أوكي، قدامك 5 أنواع مي، بدي تشربيهم واحدة واحدة وترتبهم من أغلى لأرخص. الأغلى على اليمين. اوكي. حط الأغلى على اليمين. اتجاهات اوكي. كيف حالكم؟ طيب بسم الله. في أي تعليق؟ كلهم نفس الشيء سوف. طب نفهم على الشاشة. أول مرة أشوف حد بمضغ المي. الحطها بعيار. لما هو اول واحده بتعاير فيها. غالية. لأنه هذا مش طعم المي متعودين عليه، فيه صوديوم أكتر هيك بتحس. مش معقول انهم نفس الطعم. بنحطها جنبها. لا كثير، انسى سيبك منها. بمزح والله نفس الشيء. رخيصة كثير. كثير رخيصة هاي. لا هي رخيصه زي اللي بشربها بالبيت. لا هاي سيئة. هاي فيها فقاعات. هاي ماكو. شكرا. كيف فزت؟ هاي نتيجتك يا صبا. غالي رخيص. هاي ارخص شيء هي. مرارتها قويه. هيك تجميعتي راح تكون تحت المي. مش كثير مقتنعة بس هاد ترتيبي. شكرا لك لينا. أتوقع النتيجة صارت واضحة، بس حبيت أعمل كمان حركة إضافية بس عشان تثبت النتيجة على الآخر، وعشان ما أكذب عليكم حبيت أضحك شوي. هاي هي جوي، وجوي مفكر حالها رح تعمل اختبار زي الباقي، بس اللي هي ما بتعرفه إنه كل أنواع المي اللي في كاساتها هم حرفياً مية حنفية. خلينا نشوف إذا حتعرف. مبدئيا هاي الريفرنس بحطه بالنص. هاي نفسها اقسم بالله. حطها هون. هاي مبينة فانسي شوي هيك فيها سوري. حاسب طعم حديد فأعمل هيك. قول لي اني فزت. شكرا لي يا جوي. ولا واحدة صح؟ أنت الوحيدة حطينا لك كلهم نفس النوع. والله كنت حكيت في واحدة أقل من إشي من ناحيته. حكيت حرفياً ولا إشي بفرق. خدعتوني. والله ما هي مية حنفية. أتوقع كلكم لاحظتوا إنه ما حدا مفرق الطعم بين المي الغالية والرخيصة. طيب إذا ما في فرق بالطعم، ليش المي الغالية غالية؟ ليش؟ هلا رح احكي لكم يا اعزائي، رح اكشف لكم السر. المياه المعلبة اللي بتشتريها من السوبر ماركت حتكون غالبا واحد من اثنين: مياه مفلترة
أو مياه من ينابيع. والفرق المياه المفلترة هي أي نوع من المي سواء كان مية مطر أو مياه جوفية أو أي إشي بدخل التصنيع وبنطفوها بطريقة كيميائية وبتطلع مي نظيفة وصالحة للشرب. شغلة أغلبكم ما بيعرفها على عكس معتقدات الجميع، مية المطر والمياه الجوفية مش لازم تشربها. مياه المطر بتنزل ويكون فيها كثير شوائب وبكتيريا وكثير شغلات، لأنه المطر بينزل من السماء والسماء فيها كثير غبرة والغبرة فيها بكتيريا، فلما المطر ينزل بيلم كل هاي الغبرة وبصير جزء من تكوينته. وحتى المياه الجوفية سهل جدا إنه يدخل عليها مية مجاري أو مي مو كويسة وتطلع مي ملوثة. وعلى الصعيد الآخر مياه الينابيع هي مي طالعة من الأرض وبتكون عبارة عن مياه جوفية بس تم فلترتها طبيعيا في طبقات الأرض وأنواع الأحجار المختلفة وكذا، بتطلع مي نظيفة صالحة للشرب. بيعملوا عليها اختبارات بس عشان يتأكدوا، بس بتكون غالبا مي كويسة وفيها معادن دايبة فيها. هاي المعادن كثير كويسة لجسمك وكثير حتفيدك. طيب يا جماعة، بدنا نفرجيكم كيف شكل النبع بالحقيقة. والمفروض في نبع بهاي المنطقة، احنا حاليا بسوالح بعمان، بعرفش. خير نروح ندور عليه يا رب. هسا اللوكيشن معطي بالضبط هون، في صوت مي والله. اوكي يا جماعة، لقينا درج عشوائي حرفيا ما عندنا اي فكرة ايش في تحت. بس حننزل. اللي عم ندور عليه هو حرفيا مصدر مي طبيعي، بس هيك مي عم تطلع من الارض. يا هلا والله. ستوب قبل ما تكمل الفيديو بس حاب احكي لك اشتركوا في القناه، لانه في على 10 مليون حفله معجنات خرافيه. كل حدا حيكون نفسه يجي على حفله المعجنات، بس انا حمنع اي حدا مش مشترك في قناتي، فاشترك في قناتي اليوم وساعدونا نوصل الهدف. اهلا فيكم في نبعة سوالح. هلا بالعاده النبع بتفجر من تحت الارض من بين الحجار او بنزل هيك من جبل، ما بيكون طالع من بايب. بس غالبا اضطروا يبنوا اشي فوق النبع، فعشان هيك مددوا له البايب هاد عشان يطلع منه المي. وبالمناسبة لو ما مدوا البايب غالبا كان ما عرفوا يبنوا اشي، لانه بصير في ضغط مي تحتيه. وقبل شوي مرت واحدة من الخالات اللي عايشين في المنطقة وحكت لنا انهم صار لهم 20 سنة بيشربوا من هاي النبعة. تخيلوا، وبيستخدموها للغسيل وبيستخدموها للتنظيف ولكل شيء وبيشربوا منها. وهذا دليل انه المياه اللي بتطلع من الارض هي انظف مياه. وقبل ما نرجع على الاستوديو ونحكي لكم اكثر عن المي، خلينا نجرب نشربها. باردة، اسمع، باردة تقول طالعة من الكولر. والله زاكية المي. جد زاكية. نسيت اللي صايم. انت كمان مسطل ما تذكرته مش عارف. جيت اشرب منها. سبحان الله، خلص. نصيبنا. هلا بالعاده مياه الينابيع كثير اغلى من المياه المفلتره بكل بساطه، لانه موضوع توفر. خذ على سبيل المثال ميه فوس اللي جربناها قبل شوي. فوس بيجيبوها من نبع معين في النرويج، وبيختبروا المي اذا هي كويسه 100%، بعدين بحطوها في زجاج وبيبعتوها لعند بيتك. ومعلومه يا جماعه، اي نبع بالعالم المي اللي فيه بتخلص، في تدفق معين من المياه ممكن تسحبه، اذا تسحب اكثر من هيك تخلص. فالكميه محدوده. 1 2 من آخر الدنيا في النرويج، ففي تكلفة شحن، غير إنه بيحطوها في باكج معين، أزازة معينة هيك شكلها حلو. هذا كله بيخليها واحدة من أغلى أنواع المي. طيب يا أحمد حيرتنا، يعني أي مي نشرب؟ عند الموضوع راح أعطيكم هيك سر خفيف. في أغلب البلدان ممكن تلاقي براند مي على الأقل واحد ببيع مي من ينبوع، بس ينبوع في البلد نفسها، ففعليا بيطلع سعره بالضبط نفس سعر المي المفلترة، بس في الفوائد والمعادن تاعت المي تبعت الينابيع. مثلا في الإمارات عندهم مية مسافي، مي كثير زاكية وجاي من نبع مسافي، فكل واحد يبحث في بلده إلا يلاقي مي جاي من ينابيع بس سعرها حلو. وهلأ أجا وقت الإشي اللي كلكم بتستنوه. ريبوتو موجيلاني أكوا دي كريستالو. هذا اسم أغلى نية مي في العالم، شكلها زي هيك. وطبعا هاي مصنوعة من الخارج من بلاتينيوم وألماس، هيك على الخفيف يعني. الأكوا دي في بس حبة واحدة منها بالعالم، هي واحدة، وسعرها 4 مليون يورو. وأنا اليوم جبت لكم إياها لأنه فيش إشي بيغلى عليكم. لا. طب استنى شوي أحمد، كيف حتجربها بس أنت ما عندك إياها؟ عملت بحث مكثف في الديب ويب، بحث على جوجل، وعرفنا بالضبط أي نوع مي بيستخدمه في هاي الزجاجة. بيستخدموا ميكس بين مي من فرنسا وجزيرة فيجي اللي هي بتيجي بين هاواي ونيوزيلندا، ومياه جليدية من أيسلند، يعني الثلج تبع أيسلند دايب
بعرفش. وكل المي اللي بيستخدموها جاي بالاصل من ينابيع. بخلطوا هدول الثلاث انواع من المي وبحطوا هاي المي جوا القنية هاي. وهلا رح نجرب نفس هذا الميكس ونشوف شو حيطلع. يعني هل حيطلع زاكي؟ هل حيطلع اذكى مي في العالم؟ هسه بنشوف. طبعا اليوم رح استخدم هاي الكاسة اللي هي اغلى كاسة عندي بصراحة. جابت لنا اياها اسو هدية لعروسنا انا وصبا، وجابت لنا كاستين كثير غاليين من هرمز. بعرفش. شكرا يا اسو على الكاسة، واليوم رح نستخدمها اخيرا. اول شيء رح نضيف مياه من فرنسا، غطينا على اللوجو لانها طلعت مقاطعة بس جد ما كنا عارفين لما شريناها. مياه من جزيرة فيجي. وهلا مياه ايسلند. كثير تغلبت عشان اجيب، جد كثير تغلبت عشان اقدر اجيب هالمي. قولوا يا رب. شو قاعد بعمل بحياتي انا؟ كمان شغل على المياه ايسلند كثير غالية طلعت كمان يعني. مياه ايسلندية 100%. ليش خضيتها؟ اوه بتقدر تشم ذوبان الثلج في ايسلند. مستعدين؟ اللحظة اللي كلكم عم تستنوها، تجربة نفس الميكس تبع المي اللي سعرها 4 مليون يورو. يلا 3 2 1. طعمها مي. وبس يا عزيزي. وانت اي مي بتفضل؟ المي الاغلى ولا المي الارخص؟ خوارزميات اليوتيوب تحكي انه هذا الفيديو حيعجبك، لما تجرب تحضره.